اللي يقدر يزطط. ما كذبش عليكم، هنا حسن، هنا عيش مطمئن، ما خايفش، ماشي مشات لي الخدمه، الا ما هذه ما مشات الخدمه، كاين chômage. هذيك مطمئن خارجه لها من الاعماق، هذيك بركة تلخص الواقع كامل. هذه بلجيكا بلاد الخير، المشكل اللي فيها هو الكرا اللي غالي، ونهار اللي يقول اي عنده ال chômage كيبقى مده طويله. والله العظيم الا كاينين ولاد الناس. سمعوا هاد الدري هذا اش باقي كيقول، دري باقي jeune كيقول غير الحقيقه، ماشي بحال شي واحد امو مقرصاه من الصغر، لا ما تجيوش، لا ما ديروش، لا ولا خالته ولا مشكل. المهم كملوا الفيديو، كملوا. بلا ما تبقى تفكر بزاف فين نمشي، للطاليان، ميريكان، روسيا، خوي غير المغرب. طاحت الفرصة شي بلاد وسير. سمحوا لي غادي نعاود لكم واحد، والله العظيم لو وقعت لي هذه القضية بصح، ما نخبي عليكم حتى شي حاجه. واحد المرة والله الا كنتفكرها كتجيني الضحكه. واحد المرة مشيت للمقاطعه، بغيت ناخذ عقد ازدياد لولدي. مشيت، السلام عليكم، وكيشوف فيا وكنشوف فيه، مقاطعه خاويه، وما عرفت انا كيبان لي واقيلا بغات تدوير، هادشي اللي بان ليا. المهم انا ما على عقد ازدياد تدويره، ما تحملش راسك كاع. مشيت عنده، السلام، دخلت، بقى كيشوف فيا شوية وقال لي، قلت له واحد عقد ازدياد. قال لي خويا راه الوراق ما بقاوش. قلت له كيفاش الوراق ما بقاوش؟ علاش مالو ما كاينينش؟ ما جابوهمش لكم ولا كيفاش؟ قال لي لا راه تقاداو. وملي شافني بحال هكا مزير معاه شوية ويقول لي، بدا كيقلب بحال هكا ويجبد لي واحد الورقة فيها شوية المرقه وموسخه من التحت، ما عرفت كالو ومسح فيها يدو ولا ما عرفت طيح هذيك الماكلة من فمو، ويعطينا ديك الورقه. قال لي حتى شوف دير لها فوتوكوبي وجيبها ليا. وبقيت كنشوف فيها انا شنو قلت اللهم نمشي ندير لها فوتوكوبي ونجيبها لي ولا غادي نبقى معطل بزاف، حيت بغى فيا الخدمة راه غادي يديرها ليا، غادي يقول لي سير وملي غادي نجي ما غادي نبقى يدي ويجيب فيا على عقد ازدياد تمرض كاع. هذاك الشيء اللي درت، مشيت درت ليها فوتوكوبي. المهم ما خدم عندي والو، انا ما عطيتوش كاع. درت ليها فوتوكوبي جبتها، والله العظيم الا ومن المكتب هذاك اللي في المكتب بقى كيضحك، هو كيضحك وانا مأزم من الداخل، ما حملتش راسي كاع. والله العظيم كنقول شو دابا على عقد ازدياد شو وقع لينا، كانت شي حاجة اخرى ولا ما عرفت شنو غادي يوقع كاع، باش تعرف شنو كاين. والله العظيم وماشي دابا هاد الحوايج هادو، دابا انا قلت لكم حاجة وحده، كاين اللي كيطراو لي بزاف ديال الحوايج. لا سولنا اي مواطن سولناه راه بزاف ديال الحوايج، راه كل واحد عامر قصاص. هنا نكون ساليت الفيديو، الله يسهل على اي واحد. المهم تهلاو ليا في ريوسكم وبسلام عليكم، ها ال bonjour ديالكم، يلا الله يعاونكم، وشكرا للابطال اللي بقاو حتى الاخر، كنشكركم لا دريات لا دراري. يلا بسلام عليكم والله يعاونكم، فيديو اخر.